السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا وسهلا بكم أخواتي وأحبائي من جديد في قناة عالم المرأة العربية للوصفات الطبيعية. أتمنى أن يكون الجميع بخير وفي أحسن الأحوال. إذا أحبائي، في فيديو اليوم إن شاء الله سأشارك معكم أفضل وأسرع علاج طبيعي مجرب وفعال لنزلات البرد الحادة والزكام والسعال الشديد والرشحة، وكذا علاج أغلب وأكثر مشكل شائع حاليا وهو فقدان حاستي الشم والتذوق، بالإضافة إلى أنه يمكن اعتبار هذه الوصفة مقوية جدا للمناعة لتفادي كل هذه المشاكل. فمباشرة وقبل أن نتعرف على الوصفة، أدعوكم بداية للاشتراك في القناة إذا لم تشتركوا بعد، ولا تنسوا تفعيل الجرس. إذا أعجبكم هذا الفيديو طبعا أتمنى ألا تبخلوا علي بدعمكم لايك للفيديو ومشاركة الوصفة لتعم الفائدة. إذا على بركة الله. بالنسبة إلى أول مكون في الوصفة، لدينا هنا صيدلية متنقلة، ما يعرف بالقرنفل أو ما يسمى في بعض الدول العربية بالمسمار. طبعا هو متوفر عند العطارين وبائعي الأعشاب. عندما أقول صيدلية متنقلة ليس عبثا، لأن هذا المكون يعتبر كعلاج لأغلب إن لم نقل كل مشاكل الجهاز التنفسي. أول شيء هو مخفف جدا وعلاج فعال لمشكلة السعال الحاد والرشحة، إضافة إلى أنه يهدئ التهيجات التي تكون في الجهاز التنفسي على مستوى الصدر. طيب، هنا بالنسبة إلى القرنفل، في هذه الوصفة تحديدا سنحتاج إلى مقدار ملعقة كبيرة تكون مملوءة جيدا. أول شيء سنأخذ كسرونة أو إناء عازل للحرارة، نضيف هذه الكمية. بالنسبة إلى ثاني مكون في الوصفة، سنحتاج كذلك هنا إلى قشور حبة ليمون يكون حجمها متوسط إلى كبيرة. بالنسبة إلى هذا المكون مهم للغاية، خاصة لمن يعانون من مشكل فقدان حاستي الشم والتذوق. لماذا؟ لأن هذا العنصر غني جدا بالفيتامين سي، ولمعلوماتكم أخواتي بأن هذا المشكل يدل على نقص حاد في الفيتامين سي ومعادن معينة مهمة جدا. هنا أركز على أن تأخذوا هذا اللون الأبيض الذي يكون محيط بالحبة، واضح؟ فنأخذ هذه الكمية ونضيفها إلى القرنفل. وأخيرا كثالث مكون في الوصفة، دعوني أقول لكم بأنه رفيق الطفولة. هذا المكون هو ما يعرف بالشيح، كان يستعمل قديما من قبل الأجداد في عدة علاجات، وأهمها هي الزكام والسعال وكذلك الإرهاق الشديد. يقوي المناعة كونه غني جدا بمضادات الأكسدة، هو من الأعشاب أو ما تسمى بالأعشاب المطهرة، لأنها طاردة للبكتيريا وكذلك الفيروسات الدخيلة. فهنا سنحتاج إلى ملعقة كبيرة بنفس الكمية هكذا. كآخر مكون في الوصفة سنحتاج هنا إلى الحبة السوداء، هذه هي التي تظهر لكم في الصورة. إليكم أن تشاهدوها، لا أقصد هنا حبة البركة لأن هناك فرق شاسع بينهما. نقوم بإضافة مقدار ملعقة صغيرة بهذا القدر، واضح؟ سنحتاج كذلك إلى كمية من الماء يكون دافئ نوعا ما، نقوم بإضافة مقدار لتر واحد فقط، هذه الكمية مع لتر واحد. ثم بعد ذلك سنقوم بوضع هذه الكسرونة على نار تكون متوسطة إلى أن تصل إلى مرحلة الغليان. هنا وصلنا إلى أهم خطوة، وهي عندما يبدأ هذا البخار في الصعود، نأخذ منشفة أو فوطة نضعها على الرأس ونبدأ في استنشاق ذلك الهواء الذي يبدأ في الصعود، تقريبا مدة 2 إلى 3 دقائق فقط. ثم نطفئ النار على الإناء، ثم نأتي إلى طريقة الاستعمال. إذا أخواتي مجددا، ها أنا الآن قمت بتصفية كمية من هذا المشروب بعد نقعه.
طيب بالنسبة إلى طريقة الاستعمال هناك نقاط مهمة جدا. أول هذه النقاط وهي أن هذا المشروب يمكن استعماله من مرة إلى مرتين في اليوم فقط، لكن تبقى أحسن فترة لاستعمال هذا المشروب وهي ليلا قبل النوم مباشرة في الفراش. النقطة الثانية وهي أن يؤخذ كوب بحجم متوسط والمشروب يكون ساخن جدا، بقدر ما كان ساخن يكون أفضل. النقطة الثالثة وهي لا يمكن أو لا أنصحكم باستعمال السكر الأبيض، يفضل تحلية هذا المشروب إما بالعسل الطبيعي أو بدبس التمر، وإلا لا تستعملوا أي محليات كالسكر الأبيض. واضح؟ وأخيرا أن هذا المشروب لا يمكن الاحتفاظ به، وإنما يحضر يستنشق ويشرب مباشرة. كذلك يمكن استعماله في صباح اليوم الموالي على الريق. هذه الوصفة أنصح بها كل من لديهم مشاكل سواء سعال أو زكام أو فقدان للحاستين. أنصح وبشدة بهذه الوصفة بعد تجربة شخصية، فأضمن لكم فيها 100%. إذن إلى حد هنا كما أقول لكم دائما، أي تساؤل أو نقطة غير واضحة في الوصفة تفضلوا إلى قسم التعليقات وسأرد على الجميع بإذن الله. أما إلى هنا فأسأل الله لي ولكم الشفاء، وأقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.